أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. أكرم. أكرم. الذي علم بالقلم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. أن رآه استغنى. أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى दोनों हमजे साफ साफ पढ़े. إن إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت الذي ينهى. أرأيت الذي ينهى. वाह को मोटा करें. أرأيت الذي ينهى. أرأيت أرى الذي أرى موटा. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. عبدا عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى. عبدا عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت إن كان على الهدى.
أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت را موٹا کرے. أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت إن كان على الهدى. أو أمر بالتقوى. أو أمر بالتقوى. أو أمر بالتقوى. أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن را موٹا کرے. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم قلنا مكمل करे. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم ألم يعلم بأن بأن الله يرى. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم بأن قلنا करे. الله يرى. ألم ألم يعلم ألم يعلم قلنا ألم يعلم بأن الله يرى. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي ينهى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت إن كان أرأيت أرأيت إن كان على الهدى. أو أمر بالتقوى. أو أمر بالتقوى. أو أمر أو أمر بالتقوى. أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم بأن
الله يرى आइन आइन में साकिन सही पड़े। अलम या अलम या अलम हरकत दे के नहीं पढ़ना। अलम यालम अलम यालम बि अन्न अल्लाह यरा। ألم يعلم بأن الله يرى ألم يعلم بأن الله يرى. يعلم بأن الله يرى